أجواء البطولة تجبرك على أنك تتميز في كل شوط، تجبرك على اقتناص النقاط أكيد. أيضا أكيد تشجيع للفحل رقم 241. جاهزة نتيجة الفحل رقم 238 ALR الرشيد ليوسف محمد علي الرشيد في الهوية العربية 19 من قبل حكمين، 19.5 من قبل 6 حكام الرأس والعنق، 19 من قبل 3 حكام، 19.25 من قبل 5 حكام. الجسم والانسيابية 18 من قبل 6 حكام، 17.5 18.5. القوائم 15 و15.5 من قبل 5 حكام، 16 من قبل حكمين. الحركة 18.5 19 من قبل 7 حكام، ومجموع النقاط 91.17. إذن ALR الرشيد في المركز الأول الآن ب 91.17. أمامنا النتيجة، نتيجة الفحل رقم 238 ALR الرشيد. Number 238 ALR Al-Rashid, owned by Yusuf Muhammad Ali Muhammad Al-Rashid, has 116.5 points for type, 115 for head and neck, 108 for body and top line, 93.5 for legs, and 114 for movement. The total points for ALR Al-Rashid is 91.17. الفحل رقم 239 برق البستان لمربط النور الخيول العربية، تم استبعاد نتيجته لعدم قدرة لجنة التحكيم على إعطائه الدرجات مثل ما شاهدنا الحدث الذي صار أمامنا، فلذلك تم استبعاد نتيجته. Number 239, Barq al-Bustan, owned by Noor Arabian Horse Stud, won't have any marks because he got a little bit out of control and the judges weren't able to jot anything down. الفحل رقم 240 دي مكناس لمربط مهذب للخيول العربية في الهوية العربية، 19 من قبل 5 حكام، 19.5 من قبل 3 حكام الرأس والعنق، 19 من قبل 5 حكام، 19.25 من قبل 3 حكام الجسم والانسيابية، 18.5 18 من قبل 6 حكام، 17.5. والقوائم 15.5 من قبل 6 حكام، 14.5 15. والحركة 19 20 19 19.5 19 19 19.5 19. مجموع النقاط 90.83. Number 240, D. McNass, owned by Mehadab Arabian Horse Stud, has 115 for type, 114.5 for head and neck, 108 for body, 92.5 for legs, and 115 for movement. The total points are 90.83 for D. McNass. We have a tie.
نتيجة الفحر رقم 241 دمشقي لمربط راس الخيمة الخيول العربية في الهوية العربية 19.5 من قبل 5 حكام، 19 من قبل 3 حكام الرأس والعنق، 19.25 من قبل 3 حكام، 18.75 19.5 الجسم الانسيابية، 18 من قبل 5 حكام، 17.5 من قبل 3 حكام القوام، 15.5 من قبل 5 حكام، 16 من قبل 3 حكام والحركة، 19 من قبل 4 حكام، 19.5 من قبل 4 حكام بمجموع 91.17. Number 241, D Meshji, owned by Ras Al Khaimah Arabian Horse Stud, has 116 for type, 114.5 for head and neck, 107 for body and top line, 94 for legs, and 115.5 for movement. That's a total of 91.17 points for D Meshji. ضمن الفحر رقم 243 ينتهي الآن تقييم هذا الفحل. أمامنا الآن على الشاشة نتيجة الفحر رقم 242 دي جبران مربط الفلاح للخيول العربية في الهوية العربية 19.5 من قبل 7 حكام الرأس والعنق، 19 19.5 19.25 19.25 19.25 19.5 19.25 19.5 الجسم الانسيابية، 18 من قبل 6 حكام، 18.5 من قبل حكمين القوام، 15.5 من قبل 4 حكام، 16 من قبل 4 حكام الحركة، 19.5 20 20 20 19.5 من قبل 4 حكام مجموع النقاط 92.33. في المركز الأول دي جبران لمربط الفلاح للخيول العربية يعتلي صدارة الشوط ب 92.33 نقطة. Number 242, D Jabran, owned by Al Falah Arabian Horse Stud, has 117 points for type, 116 for head and neck, 108.5 for body and top line, 94.5 for legs, and 118 for movement, putting D Jabran in first place with 92.33 points. نتيجة الفحر رقم 243 إعمار AVI لمربط الجواهر الخيول العربية في الهوية العربية 19 من قبل 5 حكام، 19.5 18.5 19.5 رأس العنق، 19 من قبل 4 حكام، 18.75 من قبل 3 حكام، 18.5 الجسم والانسيابية، 18 من قبل 5 حكام، 17.5 من قبل 3 حكام القوائم، 16 من قبل 4 حكام، 15.5 من قبل 4 حكام والحركة، 19 من قبل 6 حكام، 19.5 من قبل حكمين بمجموع النقاط 90.63.
Number 243, I'mar AVI, owned by Al Jawahar Arabian Horse Stud, has 114.5 points for type, 113.25 for head and neck, 107 for body and top line, 94.5 for legs, and 114.5 for movement. And the total is 90.63 for I'mar AVI. شاهد الآن المهر الفحل رقم 245 أمامنا على الشاشة وعلى أرضية الميدان الآن. وهنا أيضا العارض في محاولة لتحقيق الاستطالة المطلوبة في الرأس والعنق. إذا ينتهي تقييم هذا الفحل، وهنا تظهر أمامنا نتيجة الفحل رقم 244 على ريام كحيلان لسلطان عبد الله حسن الرئيسي في الهوية العربية، 19 من قبل 7 حكام، 18.5 من قبل الحكم الثامن الرأس والعنق، 19 18.5 من قبل 5 حكام، 18 25 من قبل حكمين الجسم والانسيابية، 18 من قبل 6 حكام، 17.5 من قبل حكمين القوام، 16 من قبل 4 حكام، 15.5 من قبل 4 حكام، والحركة 19.5 من قبل 4 حكام، 19 من قبل 3 حكام، والحكم الثامن يمنح الفحل 20 نقطة، مجموع النقاط 90.46. Number 244, Al Aryam Kehlan, owned by Sultan Abdullah Hassan Isa Raisi, has 114 points for type, 110.75 for head and neck, 107.5 for body and top line, 94.5 for legs, and 116 for movement, with a total of 90.46. ومن الآن نتيجة أخرى تظهر للفحل رقم 245 حيدر إمس لمربط مندر الخيول العربية في الهوية العربية، 19 من قبل 7 حكام، 18.5 من قبل الحكم الثامن الرأس والعنق، 19 من قبل حكمين، 18.75 من قبل 3 حكام، 18.25 18.5 والجسم والانسيابية، 17.5 من قبل حكمين، 18 من قبل 6 حكام القوائم، 16 15 من قبل 3 حكام، 15.5 من قبل 4 حكام، والحركة 19.5 من قبل 3 حكام، 19 من قبل 5 حكام، بمجموع 90.13.
Number 245, Haydar MS, owned by Mendera Arabian Horse Stud, has 114 points for type, 112.25 for head and neck, 107.5 for body and top line, 92 points for legs, and 115 for movement, with a total of 90.13 for Haydar MS. الفحل رقم 246 دي ماغنم لمربط النور الخيول العربية في الهوية العربية 18 ونص 19 من قبل 7 حكام الرأس والعنق، 18 ونص من قبل حكمين قبل 3 حكام، 18 75 من قبل 5 حكام. الجسوم الانسيابية 18 من قبل 7 حكام، 17 ونص من قبل الحكم الثامن. القوام 15 ونص من قبل 6 حكام، 15 من حكمين. والحركة 19 من قبل 5 حكام، 18 ونص من قبل 3 حكام، بمجموع 89.92. Number 246, D Magnum, owned by a Noor Arabian Horse Stud, has 114 points for type, 112 for head and neck, 108 for body and top line, 92.5 for legs, and 113 for movement, with a total of 89.92 for D Magnum.
نتيجة الفحر رقم 247 اس كيو شداد لعبد الله محمد خلف العتيبة بالهوية العربية 19 من قبل 4 حكام، 18 ونص من قبل 4 حكام من رأس العنق، 18 75 من قبل 5 حكام، 18 ونص من قبل حكمين، 18 و25 الجسم والانسيابية، 18 من قبل 4 حكام، 17 ونص من قبل 4 حكام. القوائم 15 ونص من قبل 7 حكام، 15 من قبل الحكم الثامن، والحركة 18 ونص من قبل 7 حكام، 18 من قبل الحكم الثامن بمجموع 89.17. Number 247, SQ Shaddad, owned by Abdullah Muhammad Khalaf Ahmed Al Utaiba, has 112.5 points for type, 112 for head and neck, 106.5 for body and top line, 93 for legs, and 111 for movement, with a total of 89.17. أمامنا أيضا هنا الفحر رقم 250 على أرضية الميدان. تبقى لنا فحلين في هذا الشوط، الشوط مثير. هنا أيضا مرحلة التقييم للفحر رقم 250. نتيجة الفحر رقم 248 دي ساهر لخميس عبد الله راشد الضنحاني في الهوية العربية 19 ونص من قبل 3 حكام، 18 ونص من قبل 3 حكام، 19 من قبل حكمين الرأس والعنق، 18 ونص من قبل 3 حكام، 18 و75 من قبل 3 حكام، 18 و25 من قبل حكمين، جسم الانسيابية 18 من قبل 4 حكام، 18 ونص من قبل حكمين، 17 ونص من قبل حكمين. القوام 15 ونص من قبل 7 حكام، 15 من قبل الحكم الثامن، والحركة 19 ونص 20، 19 ونص 20، 19 19 19 ونص 19 بمجموع 90.46. Number 248, D Sahar, owned by Khamis Abdullah Rashid Hassan Al-Dhahnani, has 114 for type, 111.25 for head and neck, 108 for body, 93 for legs, and 116 for movement, with total points of 90.46. نتيجة الفحر رقم 249 الأهاري RAR لمربط الميدان الخيول العربية في الهوية العربية 19 من قبل 5 حكام، 6 حكام عفوا، 18 ونص من قبل حكمين الرأس والعنق، 19 من قبل حكمين، 18 75 من قبل 4 حكام، 18 ونص من قبل حكمين الجسم والانسيابية، 17 ونص من قبل 6 حكام، 18 من قبل حكمين القوام، 16 من قبل حكمين، 15 من قبل حكمين، 15 ونص من قبل 4 حكام. الحركة 19 ونص و19 من قبل 7 حكام بمجموع 89.75. Number 249, Al Ahari RAR, owned by Al Maidan Arabian Horse Stud, has 113.5 for type, 112.5 for head and neck, 105.5 for body and top line, 93 for legs, and 114 for movement. Total points are 89.75.
هذه أنا بقول ويت لا. ديجاري الفحر رقم 250 لمربط الجواهر الخيول العربية في الهوية العربية 19 ونص و19 من قبل 7 حكام. الرأس والعنق 19 و25، 19 من قبل حكمين، 18 75 من قبل 4 حكام، 18 ونص. الجسم والانسيابية 17 ونص من قبل 5 حكام، 6 حكام، 18 من قبل حكمين. القوام 15 ونص من قبل 6 حكام، 15 16. والحركة 19 ونص من قبل 4 حكام، 19 من قبل 4 حكام، بمجموع 90.17. Number 250, D Jari, owned by Jawahar Arabian Horse Stud, has 114 points for type, 113 for head and neck, 105.5 for body and top line, 93 points for legs, and 115.5 for movement, with a total score of 90.17 for D Jari. أمامنا الآن آخر الفحول المشاركة في هذا الشوط وفي هذا اليوم الثاني لبطولة أبو ظبي الدولية لجمال الخيل العربية. الفحر رقم 252 شاهدنا كيف كانت جاء، والآن إلى منتصف الميدان ليتم التقييم. شاهد أيضا العارض في محاولة لتهدئة الفحل حتى يتم تقييمه بالطريقة المثلى أيضا. هنا أيضا نتيجة أخرى تظهر أمامنا، نتيجة الفحر رقم 251 جسار البداير لشاهين بن علي بن مكي في الهوية العربية، 19 ونص من قبل حكمين، 18 ونص من قبل حكمين، 19 من قبل 4 حكام. الرأس والعنق 19 و25، 18 ونص من قبل حكمين، 19 من قبل حكمين، 18 75 من قبل حكمين، 19. الجسم والانسيابية 18 ونص من قبل حكمين، 17 ونص من قبل حكمين، 18 من قبل 4 حكام. القوائم 15 ونص من قبل 4 حكام، 16 و14 ونص 15. والحركة 19 ونص من قبل 4 حكام، 19 ونص من قبل 6 حكام، 19 20. مجموع نقاط 90.75. Number 251, Jassar Al-Bidayr, owned by Shaheen Ali Al-Madid, has 114 points for type, 113 points for head and neck, 108 for body and top line, 92.5 for legs, and 117 for movement. The total score is 90.75. إذن كان هذا آخر الفحول المشاركة في هذا الشوط، فحر رقم 252. شكرا للجنة التحكيمية، شكرا لحكم الساحة الدكتور سامح، وأيضا نشكر أيضا مساعد حكم الساحة السيد عيض المنهالي، وأيضا نشكر مصور البطولة صاحب القميص الوردي سابقا، يعني حين هو لبس الجاكيت الكحلي هذا غير.
متميز مرهف العساف اليوم في لوك جديد يعني، حتى شفناه اليوم كان ما بين الورود يصول ويجول وكأنه وردة في الميدان. تحية لهذا المصور الرائع. إذا لقطات على الشاشة أيضا من مشاركة الفحول في هذا الشوط الرائع، شهدنا فيها أيضا تنافس قوي بين الفحول المشاركة. وهنا حتى الآن لا زلنا بانتظار آخر النتائج. نتيجة الفحل رقم 252 دي صامد لمحمد حسين الدرمكي، هل سيدخل في صراع الصدارة؟ نذكركم حضورنا الكريم ومتابعينا الاعزاء بان يوم الغد سيكون اخر ايام بطوله ابو ظبي الدوليه لجمال الخيل العربيه. سنشهد معا اشواط الفحول بعمر 4 إلى 6 سنوات الفئه باء وجيم، واشواط الفحول بعمر 7 سنوات فما فوق الفئه الف وباء. وبعد ذلك سنشهد بطوله الامارات الوطنيه، بطوله الابطال، يوم حافل موعودين به ان شاء الله غدا. والآن مع آخر النتائج على الشاشة الآن، دي صامد لمحمد حسين الدرمكي في الهوية العربية 19.5 من قبل 7 حكام، 19 من قبل الحكم الثامن. الرأس والعنق 19.25 من قبل 6 حكام، 19.5. الجسم والانسيابية 18 من قبل 5 حكام، 18.5 من قبل حكم، من 18.5 من قبل 3 حكام. القوائم 15.5 من قبل 6 حكام، 16 من قبل حكمين. الحركة 19 من قبل حكمين، 19.5 من قبل 6 حكام، بمجموع 91.92. يدخل على الوصافة. دي صامد ظل صامدا حتى آخر الشوط واختار الوصافة لمحمد حسين الدرمكي. Number 252, D Samid, owned by Mohammed Hussein Isa Ad-Darmaki, has 117 points for type, 115.5 for head and neck, 109 for body and top line, 93.5 for legs, 116.5 for movement, and a total of 91.92, pulling D Samid into second place. إذن النتائج السبعة الأولى لهذا الشوط، شوط الفحول، تظهر أمامنا الآن. المركز الأول دي جبران في الصدارة ب 92.33 نقطة، نتيجة رائعة لدي جبران لمربط الفلاح للخيول العربية. المركز الثاني من نصيب دي صامد ب 91.92 نقطة. المركز الثالث ALR الرشيد ب 91.17. المركز الرابع دمشجي ب 91.17. المركز الخامس دي مكناس ب 90.83. المركز السادس من نصيب جسار البداير ب 90.75 نقطة. والمركز السابع إعمار AVI ب 90.63 نقطة. ألف مبروك للفائزين بالمراكز السبعة الأولى. ويسرنا دعوة سعادة خليفة النعيمي المدير التنفيذي لإسطبلات الأريام العربية، والسيد عبد الله محمد ممثل شركة هواوي، للتفضل بتتويج الحاصلين على المراكز السبعة الأولى في هذا الشوط. The result summary of Class 9 stallions that are 4 to 6 years old from Section A. In first place, we have D. Jabran with 92.33 points. In second place, we have D. Samid with 91.92 points.
In third place, we have ALR Al-Rashid with 91.17 points. In fourth place, we have D Meshji with 91.17 points. In fifth place, we have D Meknas with 90.83 points. In sixth place, we have Jassar Al-Bidayr with 90.75 points. And in seventh place, we have I'mar AVI with 90.63 points. Congratulations to all who won Class 9 Stallions Section A. إذن أمامنا على الشاشة أيضا نشاهد السيد خليفة النعيمي مدير التنفيذي لاسطبلات الأريام العربية، وأيضا السيد عبد الله محمد ممثل شركة هواوي. كل الشكر أيضا تفضلهم بالتتويج. Thank you to those giving out the awards, Khalifa Naimi, who's the CEO of Al Aryam Arabian, and Abdullah Muhammad, who's the Director of Government and Public Sector in Huawei. التنافس استمر معنا حتى اليوم الثاني لبطولة أبو ظبي الدولية للخيل العربية. اليوم الأول شهدنا فيه منافسات قوية، اليوم الثاني أيضا، اليوم الثالث سنشهد بمشيئة الله أشواط قوية وأشواط البطولة. هذه البطولة التي جهزت وأعدت لإبهار الجميع، دائما جمعية الإمارات للخيول العربية في الموعد. إذن كان هذا ختام اليوم الثاني لبطولة أبو ظبي الدولية لجمال الخيل العربية. تقبلوا تحيات فريق العمل، إلى أن نلتقيكم غدا بمشيئة الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladies and gentlemen, we've just finished our second day of the Abu Dhabi International Arabian Horse Championship of 2021, held here in the Abu Dhabi Equestrian Club under the patronage of His Highness Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, Deputy Prime Minister and Minister of Presidential Affairs and the Chairman of the Emirates Arabian Horse Society. We'd also like to thank our higher organizing committee, our judging committee, disciplinary committee, show technical group, veterinarians, and show arena. And remember to come back tomorrow for the last day of the competition and the championship, where we will look at our last 4 classes and give out some more awards. Good night, everyone.